السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتابع اليوم في سلسلة All About Complete Dentures لنحكي عن تنضيد أو مرحلة تنضيد الأسنان. طبعا بسبب كثير الاعتبارات اللي راح نحكي عنها فرح أقسم هذه المحاضرة إلى جزئين. الجزء الأول حأحكي عن العوامل الأولى الثلاثة المؤثرة في عملية تنضيد الأسنان، ونحكي عن تنضيد الأسنان الأمامية في حالات الكلاس 1 في حالات الإطباق الطبيعي. في محاضرة اليوم إن شاء الله حنحكي عن كثير من التيبس والتريكس المهمة في هي الخطوة. خلونا نبدأ. في البداية أود الإشارة إلى وسائل التواصل الاجتماعي بسرني تلقي أي استفسار أو اقتراح من قبلكم. أيضا أتمنى أن تدعمونا من خلال اللايك ومن خلال الاشتراك والمشاركة والتعليق. فيما يخص محاضرة اليوم حنحكي إن شاء الله عن تنضيد الأسنان. استعرضنا الكثير من الخطوات سابقا تتعلق بالأوكلوجن أو بإطباق الأسنان، وحكينا عن أخذ العلاقة الفكية بالتفصيل. الآن وصلنا إلى مرحلة تنضيد الأسنان. حنحكي في البداية عن العوامل اللي بتأثر على عملية تنضيد الأسنان. حنشوف مثلا أنه عنا العوامل هي 5 عوامل. عندنا أول شيء الاناتوميكال لاندماركس أو العلامات التشريحية، أيضا الأمور المتعلقة بالجينيتيك فاكتورز اللي لها علاقة بشكل الأسنان. أيضا حنحكي عن علاقة الريدج ريليشن وتأثيرها على عملية تنضيد الأسنان، وأيضا حنحكي عن تحقيق البالانس اوكلوجن والنيوترال زون من خلال عملية تنضيد الأسنان. الأمر الأول اللي رح نحكي عنه هو الاناتوميكال لاندماركس. رح نحكي طبعا عن بعض التفاصيل المهمة جدا في عملية تنضيد الأسنان. في البداية حنحكي عن الريزيدوال ريدج. بالنسبة للحافة السنخية المتبقية نحن بالنسبة للأسنان الأمامية إنه ننضد إلى الأمام من قاعدة السنخ مثل ما شايفين. أما بالنسبة للفك السفلي فبيكون تنضيد الأسنان السفلية على قمة السنخ. بطبيعة الحال هذا له علاقة بنموذج الامتصاص. حنحكي طبعا من خلال محاضرة مستقلة عن تأثير سوء الإطباق والامتصاص على اختلاف اعتباراتنا من خلال تنضيد الأسنان. أيضا بالنسبة للريزيدوال ريدج على مستوى الأسنان الخلفية لازم ما تنضد إلى الأمام من الحافة الدهليزية للسنخ السفلي خلفي، ونفس الشيء بالنسبة للأسنان الأمامية السفلية مثل ما حكينا لازم تكون على مركز السنخ المتبقي. طبعا هذا الأمر له علاقة بأنه نحن لما ننضد الأسنان إلى الأمام من مركز السنخ فبيؤدي ذلك لعدم استقرار الجهاز. فالهدف من عملية التنضيد بهذا الشكل هي تعزيز استقراره. هون بدي أحكي كمان عن الحدبات اللسانية السفلية. مثل ما نحن قلنا أنه الحدبات الدهليزية ما لازم تتجاوز الخط الدهليزي مثل ما أننا شايفين، فأيضا الأسنان الخلفية على مستوى الحدبات اللسانية ما لازم تتجاوز خط نحن بنسميه خط باوند. وخط باوند هو خط يمتد من الحافة اللسانية للوسادة خلف الرحوية أو الريترومولار باد إيريا، وبيمتد حتى الزاوية الأنسية للناب أو للكناين. أيضا الأرش فورم له علاقة في عملية تنضيد الأسنان. طبعا حنميز 3 أشكال بالنسبة للأرش فورم، إما أنه قوس السن يكون بشكل مربع، أو أنه يكون بشكل مستدق، أو أنه يكون بشكل بيضاوي. طبعا عملية تأثير الأرش فورم على التنضيد هي تتعلق بالفك العلوي بشكل خاص. هنشوف نحن أنه مع الأقواس السنية اللي بتكون بشكل مربع من المحبذ أنه نحن نعمل الأسنان أو ننضد الأسنان الأمامية بشكل مستقيم، ما يكون في نوع من بروز أي سن ثنية أو رباعية على الناب. وحنشوف طبعا مع هذا النوع من الفورم أنه بيكون السطوح الباكال أو الدهليزية للأسنان كلها تقريبا ظاهرة أثناء النظر من الأمام. بالنسبة للأرش فورم المستدق هون نحن بنحاول أنه نبرز الثنايا مثل ما شايفين قليلا عن الأنياب، وما بتكون التنضيد بشكل مستقيم. نشوف نحن بيحصل نوع من الالتفاف بالثنايا باتجاه الأنياب. النقطة المهمة مع هذا النوع من الفورم هو أنه نحن نحاول نعمل تبريز للناب مثل ما شايفين. عملية تبريز الناب بتساعد على أنه تخفف من المنظر المستدق للقوس السنية. مع الأقواس البيضاوية تقريبا نحن بنعمل نفس الشيء اللي عملناه مع المستدق، بنعمل نوع من البروز الخفيف بين الثنايا والرباعيات. الفرق بين التنضيد مع الوجوه البيضاوية والمستدقة أنه هون نحن ما بنعمل تبريز للناب، ما بنحاول نجعله ظاهر مثل ما عملنا مع القوس السنية المستدقة.
بالنسبة لتأثير الباروتيد جلاند، نحن بنعرف أنه فوهة قناة السنون تقريبا تنفتح على الفم إلى الأعلى قليلا من الفيرست مولر، فمفيد جدا أثناء عملية التنضيد أنه نحن نعمل تنضيد الأسنان أو الأرحاء العلوية إلى الأسفل من فوهة قناة السنون أو الغدة النكفية. نقطة مهمة أيضا تتعلق بمنطقة الوسادة خلف الرحوية أو الريترو مولر باد إيريا. هون نحن بدنا نشوف هذا الخط اللي بيحدد مستوى الإطباق وبيمتد من ذروة الناب وحتى ثلثي ارتفاع الوسادة خلف الرحوية. هذا الخط مهم جدا نحن انه اثناء التنضيد نراعي يكون مستوى الاطباق عنده. لو كان مستوى الاطباق الى الاسفل منه حنشوف شكوى المريض من عض اللسان متكرر، ولو كان المستوى اعلى منه فراح نعاني من عدم استقرار الدينشرز وايضا عدم راحة المريض. أيضا منطقة الرقي من المناطق المهم جدا ناخذها بعين الاعتبار، لأنه حنشوف مثلا أنه على مستوى الناب السطح الشفوي للناب تقريبا يبعد حوالي 10.5 ملم إلى الأمام من منطقة الرقي على مستوى الخلفي. وبالنسبة للحليم القاطعة حنشوف أنه دائما السطوح الشفوية للقواطع بتكون حوالي 8 إلى 10 ملم إلى الأمام منها. من الأمور المهمة كمان أنه مثل ما شايفين الحليم القاطعة تمتد إلى الخلف 8 إلى 10 ملم إلى الخلف من السطوح الشفوية. هون نحن لو رسمنا خط يمتد من السطوح الشفوية للقواطع المركزية وذرى الناب حنحصل تقريبا حيكون بعمق 10 ملم أو بيمتد من مركز الحليم القاطعة. هذا الخط بيحدد لي ذرى الأنياب وهو مهم جدا. أيضا مهم جدا نحن وهي مهم في مرحلة ما قبل التنضيد أنه نحدد للمخبري الخط النازل من جناحي الأنف اللي بيحدد لي ذروة الناب، وأيضا منطقة الفلترم اللي تقريبا بتحدد لي عرض الثنايا العلوية. هاي النقاط حكيت عنها قبل ذلك من خلال محاضرة مفصلة لما حكيت عن فحص داخل الفم وفحص خارج الفم، وأيضا في مرحلة الأوكلوجال ريمز تحديد مستويات الارتفاعات الشمعية. ممكن الرجوع لهي المحاضرات. المركب الثاني أو العامل الثاني اللي له علاقة بعملية تنضيد الأسنان هو الدنتوجينيك كونسبت. هون حنشوف بعض التفاصيل العلاقة مثلا على سبيل المثال بالسكس فاكتور. حنشوف أنه مع الذكور بشكل عام لإعطاء مظهر خشن محبذ نحن أنه نعمل نوع من ما تكون الرباعية بشكل قائم، نعمل نوع من التقريب للحواف أو للزوايا الأنسية، ونعمل نوع من التدوير للزوايا الوحشية. بروز الثنايا على الرباعيات بيعطي مظهر صرامة، وبروز الرباعيات على الثنايا قليلا يعطي مظهر أنوثة أو مظهر ابتسامة لطيفة. أيضا من الأمور اللي بتساعد بأنه تعطيني نوع من التنعيم للمظهر الابتسامة هو أنه نحن نعمل نوع من التقديم الثنية بجانب على جانب آخر. هذا التدوير الخفيف أيضا بيقلل من حدة الابتسامة. أيضا من الأمور اللي تعتبر مقبولة وأحيانا مطلوبة هو أن الرباعيات ما تكون متناظرة من خلال عملية تدوير بسيطة تختلف بين اليمين واليسار. هذا بيعطي مظهر ناتشرال سمايل. أيضا من الأمور المهمة تنتمي لموضوع الدنتوجينيك فاكتور هو العمر. حنشوف نحن أنه كيف كثير من التفاصيل بتضيف مع تقدم العمر، فما عاد يكون ملائم نحن لما نعمل دينشر لمريض متقدم بالسن انه نحن نحافظ على هذا الفروق بالاطباق. في بعض الاحيان من المحبذ انه نحن نعمل نوع من التساوي على مستوى الاطباقي الحد القاطع للاسنان الاماميه، لانه هذا الامر بيحصل مع تقدم العمر. كثير من التفاصيل مثل القرون اللبيه مثل الماميلون افكت والامور هي اللي نحن بنكون اكثر حرصا لتبريزها وتعزيزها عند الشباب انه نحن نخفيها لتعطي مظهر تقدم بالعمر. هذا الامر حتى على مستوى الدينشر بيس هنشوف انه نحن مع تقدم العمر من المحبذ أنه نعطي مظهر حليمات لثوية منخفض وأيضا عظم منتظم. حتى البرسوناليتي فاكتور ممكن نحكي عنه. حنشوف نحن بشكل عام أنه خلينا نقول نعطي مظهر خشن للابتسامة من خلال أنه نحن نعمل ثنايا عريضة، من خلال أنه نعمل زوايا حادة، وعلى عكس نحن تدوير الزوايا وتقليل عرض الأسنان اللي بيعطي ابتسامة أكثر لطف. العامل الثالث من العوامل اللي له علاقة بعملية تنضيد الأسنان هو الريدج ريليشن. حنشوف نحن بالنسبة للريدج ريليشن أنه عندنا 3 أنواع من سوء الإطباق. طبعا لن يتسع الوقت للحديث عن كل عن تنضيد الأسنان في كل حالات سوء الإطباق. حنحكي اليوم عن تنضيد الأسنان الأمامية في حالات الإطباق من الصنف الأول،
ونحكي عن باقي العوامل المتعلقة بسوء الإطباق الصنف الثاني والثالث، وأيضا نحكي عن التحقيق البالانس اوكلوجن والنيوترال زون في سياق العوامل اللي بتتحكم بعملية تنظيف الأسنان للمحاضرة القادمة. من خلال محاضرة اليوم خلينا نحكي عن تنظيف الأسنان الأمامية بحالات الكلاس 1. أول شيء بالنسبة للثنايا، نحن لما ننضد الثنايا تقريبا بشكل موازي للمحور الطولي. من المناسب أنه نحن نبرز قليلا الثنايا على المستوى الشمعي. اللي عملناه نعمل بروز خفيف بحدود 1 ملم. بنحاول أنه يكون المستوى أو الحد القاطع للثنية متوافق مع المستوى الشمعي الأمامي اللي نحن حددناه للفني الأسنان. بالنسبة لميلان الثنايا بتكون تقريبا بميلان 15 درجة، وهذا الشيء بنعرفه من خلال الكلينيشن انجوليشن اللي كنا درسناه بشكل عام، خصوصا بالنسبة لأخصائي التقويم اللي بيحرصوا على تحقيقه مع نهاية المعالجة التقويمية. فهذا أمر رح نحاول نحن كمان نحققه من خلال تنضيد الأسنان. طبعا مهم جدا نحن أنه نراعي التناظر. مثل ما حكينا بتكون الرباعيات تقريبا إلى الأعلى من مستوى الإطباق بحدود 1 ملم. ذروة الناب والحد القاطع للثنايا بيكونوا على مستوى واحد موازي لمستوى الإطباق، وأيضا ملامس للارتفاع الشمعي اللي نحن حددناه. هون مهم أو مناسب أنه نحن بعد ما ننتهي من تنظيف الأسنان الأمامية نعمل قياس من ذروة الناب للخط الناصف، ومن الخط الناصف لذروة الناب، لحتى نتحقق من أنه نحن فعلا عملية التنضيد فيها تناظر، لأنه التناظر بهي المنطقة مهم جدا لإعطاء ابتسامة وقبولة. طبعا بالنسبة للرباعيات نحن بنحاول يكون الميل تبعها باتجاه الخط الناصف. بنحاول نحن ندور الليترالز، لو نحن دورناها بالاتجاه الباكل يعني برزناها شوي مع ميلان للميزيال مثل ما شايفين، هذا بيعطي مظهر ابتسامة لطيفة تناسب مع الإناث أكثر من الذكور. وعلى العكس تماما، لو نحن بدنا نعطي مظهر ابتسامة ذكورية فنحن ممكن نميل الرباعيات قليلا إلى اللساني، نعمل تراكب بسيط بين الثنايا والرباعيات، ويكون التدوير باتجاه الأنثى. بالنسبة للأنياب، لما نحن ننضد الأنياب ما بتكون فيها الميلان 15 درجة اللي حكينا عنه، لا بتكون تقريبا موازية للمحور الطولي للسن. بشكل عام بنخلي الحافة العنقية للناب أكثر بروزا بالنسبة للقواطع. لو نحن نظرنا لها من المظهر جانبي فدائما نحاول أنه المظهر العنقي يكون في نوع من البروز على مستوى الثنايا. طبعا دائما محبذ أنه نحن أثناء النظر إلى الأمام يكون فقط السطح الأنسي من الناب ظاهر للابتسامة، وهذا بيقلل من عرض الابتسامة. طبعا فيما عدا مثل ما حكينا مع الابتسامة اللي بتكون أو تنظيف الأسنان عند الأقواس العريضة، ممكن نحن أنه نعمل التنظيف تقريبا بشكل مستقيم براعي أنه نعطي مظهر ابتسامة عريضة مناسبة لشكل القوس السني. فمثل ما شايفين من خلال النظر إلى الأمام كيف ميلان خفيف في المحور الطولي للثنايا يزداد في الرباعيات، والأنياب بتكون بشكل موازي للمحور الطولي. نشوف التدوير البسيط للزوايا، ونشوف عملية التبريز الخفيف، عدم التناظر بين الرباعيات، رؤية فقط الميزيال بارت أو السطح الأنسي للأنياب. يعني تقريبا معظم الأمور اللي حكينا عنها من خلال تنضيد الأسنان العلوية. بالنسبة للأمام السفلية نحن بنضدها بحيث يكون تقريبا فيها ميلان جدا خفيف على مستوى المحور الطولي للسن، ميلان خفيف. الشيء المهم انه نحن بنبرزها على مستوى الارتفاع الشمعي اللي عملناه بحدود 2 ملم، بتكون فوق الإطباق، وطبعا مع تبريز خفيف على مستوى الارتفاع الشمعي. نفس الأمر طبعا بالنسبة للرباعيات، بيكون الميلان الشفوي أقل منه مع السنترالز. بالنسبة طبعا بنشوف كيف عملية التناسق بالتحول من السطوح الأمامية للسطوح الأنياب. فبالتالي نحن هون ما مناسب نهائيا أنه نعمل التنضيد بشكل مستقيم بالنسبة للأنياب والقواطع. بنشوف كمان أنه الأنياب شوي أكثر بروزا من السطوح الدهليزية إلى القواطع. مستوى الإطباق للناب أيضا بيكون 2 ملم فوق مستوى الإطباق. الهدف من هاي التفاصيل الصغيرة هو أنه نحن نحقق الأوفر بايت والأوفر جيت. طبعا مع كلاس 1 بيكون بحدود 1 ل 2 ملم. يعني من خلال هذا الشكل ممكن نحن نلخص ما تكلمنا عنه من خلال تنضيد الأسنان، نشوف ميلان محاور الأسنان اللي حكينا عنه، ونشوف التناظر، ونشوف عملية الأوفر بايت والأوفر جيت. طبعا عم نحكي من خلال تنضيد مع علاقة الصنف الأول. بهذا الشكل تنتهي محاضرة اليوم. أتمنى أنه كانت المحاضرة مفيدة. نلتقي إن شاء الله لنتابع في المحاضرة القادمة.
الحديث عن تنضيد الأسنان على مستوى الأسنان الخلفية في حالات الصنف الأول، وأيضا حالات الصنف الثاني وحالات الصنف الثالث. نتكلم أيضا عن عملية تحقيق الإطباق الموازي بالانس اوكلوجن من خلال تنضيد الأسنان، ونحكي عن الكونسبت المهم اللي هو النيوترال زون. أيضا لنستكمل العوامل المؤثرة في عملية تنضيد الأسنان. نلتقي على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.